راه خرج صافي. هاد ال chantier الثاني اللي كيطلع، فهمتي، تيقدر يتدارك فيه ويعاود يطلع، ولكن فاش تكون جاي، انا نحبس الطوموبيل دابا، ولكن راه ما كافيينش، خصهم يديروا لك الدودانات الكبار. دابا نوريكم داك الفيديو اللي مصور مشي دار من الفوق. حتى ديك ديال المنعرج خطير، وهذا هي طارت، سبحان الله. المهم شوية بعد. لا مزيان، خصها تكون دايره، خصها تكون باينة بان راه منعرج خطير من هاد ال partie هادي حتى ديك ال partie اللي فين كتبان هذيك الشجره. تيكونوا جايين جاي normal، كيجيب ال virage شوية حتى تلقاه virage بالله راه زاوية قائمه، ما عنده كيدير يتدارك. الا كان الشتا الطوموبيلات كيمشيو فيها، والا ما كان الشتا الرمايك اللي تيكونوا مثقلين كيتدارك هذيك سميتو التراكتور باش جا الرموكه تيتدارك به كيردو، ولكن الثقل اللي عنده اللور الرموكه كيديه لهنا. هادي كاملة كاملة تفرشخات، كاملة مشات. دابا حتى اللي زعما شي واحد لقات به باش تكاليه الحديدة ما كايناش اصلا، حتى الحديدة اللي تكالي. وشنو هو الحل اللي كيبان ليا؟ الحل اللي كيبان ليا هو انهم خصهم يزيدوا ياكلوا من ليه، يديروا chantier غادي من ليه ياكل، ما يبقاش virage ياكل من ليه وتولي الدخلة. هاد ال chantier الثاني يولي بنادم بقى يدخل فيه، يجي يحيدوا هاد ال partie هادي اللي هنايا، تولي داخل من ال chantier من تما وتم طالع. اما هادي راه ما خدمة ما والو. هنا راه ال virage الخطير كاين ليه لتحت، حتى هاد البلاصة هادي راه ما خدمة هادي ما والو. ال chantier بدا كيتكال من هنا. هادو اللي قادو هاد البلاصة هادي كنظن ندوزو القادوس هي هاديك، خلاو هاد البلاصة خاوية كما كتشوفوا هنا رامين فيها غير الخناشي، ماشي ما خدامش. ال chantier غادي كيتكال، بخصوص الرمايك راه كيدوزو بزاف من هنا. هادي التكال هادي راه تبقى يوقعو اكسيد. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على البلاصة اللي كيوقع فيها هاد الحوادث هادي، الكزنايه.